كيفاش ديروا une garniture aromatique. وشنو garniture aromatique؟ الخضرة اللي تحطوها باش تخدموا bouillon تاع الخضرة ولا bouillon تاع الدجاج ولا bouillon تاع اللحم. يعني كي تروحوا تشرو ال cube هذاك تاعكم تاع ال bouillon، هذاك مخدوم la garniture aromatique، الدجاج الى تاع الدجاج، الحوت الى تاع الحوت. دائما la garniture la même en général، فيها الزروديه، فيها البصل، فيها الكرافس وفيها ال poireau. تحكموهم وتقطعوهم هكذا صغار هكذا، ما يجبش يكونوا صغار بزاف، sinon يذوبوا في ال bouillon تاعكم وانتم حابين تجبدوا غير ال liquide نحوه من تما. هاوليك البصل، تقدروا ثاني تخليو البصل entier من داك، وتقدروا même تزيدوا له des clous de girofle. هذه variation على واحدة اخرى، كي تحطوهم لداخل هكذا تبلونطيوهم كاع لداخل، كيما نهار ديروا تشينا ثاني كيديروا بها واحد كاين des plats algériens وين يديروا تشينا ب les clous de girofle، تقدروا ديروهم هكذايا وديروها direct داخل ال bouillon تاعكم. تحكموا كلش وترميوه هكذا في الماء بارد. العبسه هنا ثاني ال bouquet garni تاعنا اللي تعلمنا نديروه، تبداو دائما بالماء بارد، تشعلوا عليه النار وتخليوه يغلي. كي يلحق ال bouillon تاعكم يغلي تخليوه واحد 20 دقيقة، كي ديروه غير هكذا تاع خضرة برك يغلي 20 دقيقة، ومن بعد تصفيو وتريكوبيريو ال bouillon تاعكم. mais قبل ما تصفيو نقول لكم حاجة très importante، نحيوه من النار، تغطيوه عليه وتخليوه يبرد حتى يبرد كاع يتيك باش تصرا une fusion. كي شغل راكم ديروا فلاتاي تاع الخضرة هذيك تطلق كاع البنه تاعها لتما، ومن بعد تقدروا تصفيو وتريكوبيريو ال bouillon تاعكم اللي تقدروا ديروا بهم بعدا. ما باليش انا تقدروا ديروا la purée تشمخوها به، تقدروا ديروا les soupes تاعكم تاع الكابويه ولا تاع قرعه ولا تاع بطاطا، واش حبيتوا تقدروا تخدموها بهذا ال bouillon. و c'est la même garniture الا حبيتو ديروا n'importe quel stock ولا n'importe quel bouillon تاع اللحم ولا تاع دجاج. Voilà normalement تعلمنا كاش نديروا garniture aromatique و bouquet garni، حوايج très importantes، les techniques اللي تحقوهم باش تدخلوا بنه جديدة في الكوزينة تاعكم.